Les deux Pro climatisation في intervention جديده، مشكل اللي يعانيو منه بزاف الناس اللي هو الماء يقطر داخل المنزل. في الفيديو هذا ان شاء الله راح نوري لكم المشكل والحل باذن الله. والمشكل هدايا خاص بالمكيفات اللي عندها سنوات وهي تشتغل. كي démontينا المكيف وفتحنا الاجزاء تاعو، شوفوا وين كان المشكل. La turbine كي تعمر بالاتربه والاوساخ تولي تطلق الاتربه هذيك في le bec d'eau، يعني وين يمشي الماء، حتى وين boucha مخرج الماء، يعني حتى وتنسف فيه المشكل ما راحش يروح. وافضل حل تقدر تقوم به هو دير تنظيف شامل للمكيف. ونأكدوا أن المشكل هدايا خاص بالمكيفات القديمة. إذا عندك مكيف جديد ركبته أسبوع ولا نهار ولا يومين ورمالك الماء داخل المنزل، مباشرة أعرف أن المشكل راهو في التركيب. بعد ما نظفنا كل اجزاء المكيف نديروا le test قبل ما نعاودوا نغلقوه، يسموه le test de drainage. نرميو الماء في l'évap quantité كبيرة ونستناو برا يخرج بنفس الكمية اللي رميناها. كي تتاكد ان العملية نجحت والماء راه يخرج بكل راحه، عاود جمع المكيف تاعك وعاود غلقه وعاود شعل، باذن الله المشكل راح وسنوات ما تزيدش تلاقى بالمشكل هذايا. ان شاء الله يكون الشرح كان واضح وان شاء الله نكونوا استفدنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.